الاختبار الثاني هو اختبار كرة كيدي، عبارة عن نص كورة قطرها 15 سم محطوطة جوه فريم معدني، اطار معدني، بحطها على سطح الخرسانة وبسيب الكرة دي ايه تغوص جوه الخرسانة. مقدار الغوصان بتاعها ده بيدي لي انديكيشن او دليل على القوام بتاع الايه بتاع الخرسانة. يبقى فكرة الاختبار بتاعي هو الايه مقدار الهبوط بتاع الكرة دي جوه الايه جوه الخرسانة. وزنها بيبقى 13.6 كيلو جرام. ميزتها ان انا ممكن بعد ما اصب الفرم بتاعتي اعمل الاختبار ده والخرسانه مصبوبه على الايه الفرم بتاعتي على طول، بس العمق بتاع الخرسانه بتاعك ما يقلش عن 15 سم، من 15 20 سم كده ما يقلش عن الايه العمق بتاعك عشان الكره تقدر تنزل جواه. ممكن في اي وعاء عندك البراويطه اللي انت بتنقل بيها ممكن تحط الخرسانه على الفريم ده عليها وتقيس القوام بتاعك جوه اناء ما يزيدش ما يقلش عمقه عن كام؟ عن الخرسانه فيه عن 15 سم، وقطره ما يقلش عن 30 سم. قطر الاناء ده ما يقلش عن ايه؟ عن 30 سم. بتحط الجهاز الاطار ده على سطح الخرسانه ماشي، وبتسيب الكرة على اول سطح الخرسانه وتسيبها تحت تاثير وزنها. العصايه بتاعتك اللي انت ماسك منها الفريم ده، الايد بتاعك او العمود بتاعك ده بيبقى عليه التدريج. بمجرد التدريج ده ما يقف، الهبوط ده ما يقف، تقرا القرايه المقابله للايه؟ للفريم بتاعك او الاطار بتاعك المعدني. يبقى هي دي مقدار الايه؟ الهبوط اللي حصل. بتعمل الهبوط ده لثلاث عينات او 3 مرات على نفس الخرسانه، 3 مرات كده في حتت مختلفه، وتقيس الايه؟ المتوسط بتاعها. توصف بقى القوام بتاعها بنص القيم اللي كنت بتوصف بيها المخروط. المخروط كنا في الاول القوام كنا بنقول على الجاف ده من 0 ل 20، هنا من 0 ل 10، وهكذا بقيه القيم نص الايه؟ نص القيم. بالراحه لحد لما توصل للسطح. يسيب الايه؟ يسيب الفريم بتاعك بيديله القرايه اول قرايه، ياخد قرايه ثانيه، ما ظبطتش معاه يتاكد ان العمود مظبوط، يحطها في مكان تاني ويقيس الايه؟ 3 مرات.